alaikum wa rahmatullah. Aujourd'hui, nous allons voir une nouvelle leçon. C'est intitulé les déterminants. إذا الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا les déterminants. درس جديد ديال les déterminants. وبالذات غادي نشوفوا لي زارتيكل لان شفنا كما شرحت لكم من قبل على ان لي ديتيرمينون كاين بزاف د الانواع ديال لي ديتيرمينون il y a beaucoup type de déterminants. احنا غادي نركزوا في هذا الدرس هذا على لي زارتيكل، غادي نركزوا على لي زارتيكل. بالنسبه لي زارتيكل كيتقسموا لجوج ديال الانواع ديال لي زارتيكل. on a deux types d'articles، عندنا جوج ديال الانواع ديال لي زارتيكل. اذا عندنا لي زارتيكل définis ou les articles indéfinis. Les articles définis et les articles indéfinis. Donc هادو ادوات ديال التعريف كنفرقوا ما بين النكره والمعرفه. ما بين النكره والمعرفه. النكره هو شي واحد ما كنعرفوش، كنقولوا رجل، شخص، كرة. اذا بينما ملي كنكون المعرفه كنضيفوا له الالف واللام او الاضافه الالف واللام. الرجل، الشخص، الكرة كنكونوا كنعرفوا على ما كنهضروا. كذلك بالنسبه للفرنسي عندنا لي زارتيكل ديفيني ولي زارتيكل انديفيني. بالنسبه لي زارتيكل ديفيني هما اللي كيكونوا معرفه، وانديفيني اللي هي نكره. عندنا لو بالنسبه للديفيني و ان بالنسبه للانديفيني. لو المعرفه و ان النكره. دونك لو هو راه مذكر، دونك ارتيكل ديفيني ماسكولين سينغولي. شنو هو ماسكولين؟ ماسكولين هو مذكر و سينغولي هو مفرد. دونك هنايا لو جونغ اي لو نومبر، يعني الجنس او النوع والعدد. دونك ملي كنهضروا على الجنس ولا النوع كنقولوا واش مذكر او لا مؤنث، ولو نومبر يعني واش راه سينغولي، يعني واش راه سينغولي مفرد او لا جمع بلوريال. انا غادي نشوفوا هذا الشيء كامل بشويه بشويه تنفهموا هذه الامور هذه. دونك عندنا لو كنقولوها للمذكر، الا كان عندنا شي اسم مذكر كنقولوا لو الا كنا كنعرفوه. لو بروفيسور، لو ماتر كنكونوا كنعرفوا شكون هو هذا لو ماتر، هذا الاستاذ اللي كنهضروا عليه شكون هو، كنقولوا لو ماتر دو مون فخير، الاستاذ ديال اخي. دونك كنكونوا كنعرفوه. اللي قلت لك ان ماتر، ان سي ان ارتيكل انديفيني. ان ماتر معلم، ما عرفناش شكون هو، معلم وصافي، يقدر يكون اي واحد. عندنا كذلك الارتيكل ديفيني اللي هو لا ولا اون. ديفيني هي لا، انديفيني هي اون. دونك لا بالنسبه للمؤنث هي اون، بالنسبه للمؤنث المفرد سينغولي، فيمينان سينغولي، فيمينان سينغولي. وعندنا لي، هذا ارتيكل ديفيني بالنسبه للبلوريال. هنايا الجمع عندنا بزاف ديال الحوايج، لي تروس، لي كايي، لي بروفيسور، اولا دي ما كنعرفوهمش نكره، دي بروفيسور، دي تروس، دي كايي. دونك هادو بالنسبه لو بلوريال. دونك لي زارتيكل ديفيني عندنا هما لو او لا. لو المذكر يعني لو ماسكولين، لا بالنسبه للمؤنث الفيمينان سينغولي المفرد، ولي بالنسبه للبلوريال كيما بغى يكون مذكر ولا مؤنث، ماسكولين او بيان فيمينان. عندنا بالنسبه للانديفيني النكره ان و اون. ان بالنسبه للماسكولين سينغولي، اون بالنسبه للفيمينان سينغولي. وبالنسبه للجمع كيما بغى يكون مذكر او لا مؤنث سينغولي او بيان فيمينان كيكون معاهم دي هو لو بلوريال ديالهم. ولكن خصنا ننتبهوا لواحد المساله ضروريه ومهمه جدا بالنسبه لو او لا. بالنسبه لو او لا، دونك ملي كيكون عندنا لو او لا وكيجي موراهم واحد لو نون، واحد الاسم كيبدا بفوايل، كيبدا بواحد الفوايل من هاد لي فوايل اللي كتشوفوا قدامكم بالصفر، اما ا ولا او ولا او اي و او. دونك الا كان قدامهم فوايل لو ولا الا جا قدامهم فوايل، هذيك او و ا كنحيدوها وكنعوضوها بواحد العلامه الفوق كنسميوها ابوستروف.
كنسميوها ابوستروف، كنكتبوا ال ابوستروف، كنديروا لها واحد بحال الفاصله وهي الفوق. دونك كنحيدوا داك او و ا. علاش حيدنا او ا؟ لان جوج ديال لي فويال ما كيتلاقاوش. ها هو ليكزومبل عندنا تمايا، عندنا لو وعندنا اونفون. لو كتسالي ب او و اونفون كتبدا ب او، دونك فويال مع فويال ما كيتلاقاوش، كيجيو ثقيلين في النطق، ما كيصلحناش نطقوهم، كنقولوش لو اونفون، كنقولوا لونفون. اذا شنو درنا؟ حيدنا داك او ديال لو وعوضناها بداك الابوستروف. بالنسبه للفيمينا لا وعندنا افيون، لا وعندنا افيون، ما يمكنناش نقولوا لا افيون. اذا شنو كنديروا؟ كنحيدوا داك ا ديال لا وكنعوضوها بابوستروف، كتولي لافيون، كتولي لافيون. غادي نشوفوا دي زيكزامبل بالنسبه لي زارتيكل ديفيني و انديفيني. عندنا ليكزامبل الاولى، الجمله الاولى، لو شيان est un animal fidèle. Le chien est un animal fidèle. كنديروا لا ليزون، لو شيان est un animal fidèle. لو شيان هو الكلب، est un animal إنه حيوان، fidèle وفي، est un animal fidèle. Le chien est un animal fidèle. Donc le chien، الكلب، هنا كنعرفوا الكلب محدينو، عرفنا ماشي اي كلب. اذا الكلب حيوان وفي، اذا هنا درنا لو و ان، لو و ان. اذا عندنا هنايا لارتيكل ديفيني اللي هو لو و انديفيني اللي هو ان. هذا بالنسبه لو ماسكولين سينغولير. غنشوفو دابا الفيمينان سينغولير. La petite fille joue avec une amie. La petite fille joue avec une amie. La petite fille، البنت الصغيرة. إذا كنعرفوها؟ نعم. إذا هادشي درنا لها التعريف. Joue avec une amie. Joue avec une amie، كتلعب مع واحد صديقة. واش كنعرفوها حنايا؟ لا، كتلعب مع شي صاحبتها، مع واحد الصديقة ديالها. شكون هي؟ ما نعرف، ما كنعرفوهاش حنايا. دونك لا سي ان ارتيكل ديفيني لان كنعرفوا شكون هي هاد لا بوتيت في. اون سي ان ارتيكل انديفيني اللي هو اون. دابا غادي نشوفوا عندنا لي غارسون. لي، اذا شنو عندنا؟ عندنا لي كتعبرنا على لو بلوريال، على الجمع. إذا لي غارسون، الأولاد، regarde des touristes. لي غارسون regarde des touristes. الأولاد يشاهدون سياحا. هذوك السياح واش حنا كنعرفوهم؟ لا، ما عرفناش. السياح كما بغا يكونوا يقدروا يكونوا شينوا ولا صبليون ولا، المهم السياح وصافي، ما كنعرفوهمش بالضبط. اذا داكشي درنا في الاول لي غارسون، وفي الثانيه درنا دي. دونك الاول سي ان ارتيكل ديفيني بلوريال، والثاني انديفيني بلوريال. هذاك راه انديفيني. ولي غارسون غادي نشوفوا توريست. شوفوا شنو كتبت لكم بالحمر في الاخر، كتبنا داك الاس. علاش؟ الا درنا لو غارسون ما كتكونش عندها اس، ولكن ملي كتولي لي يعني الجمع كيولي عندنا بلوريال، خصنا نزيدو اس. ملي كتكون عندنا ان توريست كنكتبوها بلا اس، ولكن ملي كنديرو دي كنديرو لها اس ديال البلوريال، ديال الجمع. Maintenant, on passe à des exemples. Plutôt des exercices. On a les exercices. On remplace les points par le, la et l'apostrophe. هادوك لي بوين دائما نبقاو نتعلموا اننا نقراو السؤال ونحاولوا نفهموه. نقراو السؤال غومبلاس هي عوض، غادي نعوضوا هادوك النقاط باش غادي نعوضوهم بهاد لي زارتيكل لو، لا اي الابوستروف. اذا هما الجمل تما عندكم، غتحاولوا انكم تعوضوهم بهاد لي زارتيكل ديفيني. الجمله الثانيه او لا الدوزيام اكزرسيس، بلوتو لو دوزيام اكزرسيس، غومبلاس لو و لا. عندنا جوج ديال لي زارتيكل كي سون ديفيني اللي ديال المعرفه، غادي نبدلوهم ب ان او بيان اون.
دونك عندنا لو غارسون جو افيك لا بال، هذيك لو خصنا نحيدوها ونعوضوها، ولا نحيدوها ونعوضوها. اذا فيما شفنا لو نحيدوها ونعوضوها بالارتيكل انديفيني اللي كيقابلها. مي او بلوريال عندنا تما كلمات بلي زارتيكل ديالهم، عندنا لارتيكل موراه ان نون خصنا نحولوهم للبلوريال. شفنا على انه لو ولا كتولي لي و ان و اون كيوليو دي، وهذاك لو نون اللي كيجي موراهم كنعطيو له واحد الاس. يلا عندكم واحد شويه ديال الوقت، وقفوا الفيديو وخدموا التمارين ديالكم، وعاد غتلقاو بلاتي التصحيح مع الشرح. يلا وقفوا الفيديو واحد 5 ديال الدقائق ولا بين ما تساليو التمرين ديالكم، وعاد دوزوا للتصحيح ونشوفوا الاخطاء ديالكم اللي كاينين، او الا كان عندكم اجوبه صحيحه نزيدوا نثبتوا المعلومات مزيان. Maintenant, on passe à la correction. غادي نصححوا التمارين ديالنا. Donc, بالنسبة le premier exercice, remplace les points par le ou bien la ou bien l apostrophe. عندنا Ali regarde le match. Match, c'est un nom masculin. Mais كناش نقولوا la match. On dit le match. On dit le match. كنقولوا le match. Parce que match, c'est un nom masculin. مذكر singulier. مفرد. À la télévision. Regarde le match à la télévision. Donc, télévision, c'est un nom féminin singulier. C'est un nom féminin singulier. اسم مؤنث مفرد. اسم مؤنث مفرد خصنا نديرو له لا. Maîtresse. Donc, c'est un nom féminin. Et gentil. أستاذة لطيفة ظريفة. Donc, la maîtresse. La maîtresse. ما كناش نقولوا لو ماتريس. علاش؟ لأن ماتريس سي ان نون فيمينان. سي ان نون فيمينان سينغوليي. مؤنث مفرد خصنا نديرو له لا. هادي شفناها من قبيله. هي خصنا نديرو لو اونفون. خصنا نكتبو لو اونفون جو دون لا كور. الطفل يلعب في الساحة. لو اونفون. ولكن جايه في النطق ديالها ثقيله. لان شنو درنا؟ غادي نحيدو داك الاو ديال لو ديتيرمينون لو، نحيدو لو او ونعوضوها بابوستروف كتولي ال apostrophe. L'enfant joue dans la cour. Deuxième exercice, remplace le là les déterminants اللي هما définis نعوضوهم des articles indéfinis. عندنا le garçon joue avec la balle. Le garçon joue avec la balle. كنعرفوا لو غارسون كنعرفوا لا بال. هنا غادي نعوضوهم. عندنا لو كتولي ان. لو كتولي ان. ولا كتولي اون. دونك هذاك ماسكولين غادي يولي فيمينان. ماسكولين غادي يولي فيمينان، والاخر غادي يكون ماسكولين غادي يولي بالنسبه لو. دونك راه ماسكولين غادي نخليوه ماسكولين، وبالنسبه لا غتولي فيمين. غتولي اون. عندنا le mécanicien répare une voiture. Le mécanicien répare une voiture. Donc le غتولي un ولا غتولي une. عندنا l'avion L apostrophe. Donc avion c'est un nom féminin. غادي نحيدو داك L apostrophe ونعوضوها ب une avion. Un avion d'école. Mais au pluriel. Donc le nom غادي يولي pluriel. عندنا l'élève داك L هي لو غتولي les élèves. وغادي ياخد داك élève غتاخد S ديال pluriel. La tortue les tortues. لو ولا كيوليو لي، ولو نون كنزيدو له اس في الاخر ديالو. عندنا ان كايي. ان كتولي دي، وكايي كتاخد اس ديال بلوريال ديال الجمع. عندنا اون غوم. اون كتولي دي، وهاديك غوم كتاخد اس ديال لو بلوريال. كنتمنى ان الدرس تكونوا فهمتوه، وكنشكركم على الانتباه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخرى.
إن شاء الله الرحمن الرحيم.